اليوم العيد الميلاد ديالي، اليوم عيد ميلاد ديال لاباي. اليوم كملنا 32 عام الاخوان. نتمنوا هذا العام الجديد اللي غيتزاد في حياتي يدخل عليا بالخير وبالتيسير ان شاء الله، ويدخل عليكم حتى نتوما بالخير وبالتيسير، وهذاك الشيء اللي نبغي ليا غنبغي لكم حتى نتوما، الله يسهل عليكم كاملين. المهم اخوان طولت عليكم بزاف، اول ما تشوفوا القناة مرحبا بكم في قناة لاباي صاحب وجه الباشوف، كنقول لكم مرحبا بكم في فيديو جديد. كيجيكم هاد الايامات كل نهار فيديو، واشي مبرعكم فيديوهات، ايوا كتفرج فيديو ودير abonner وكيعجبك الفيديوهات ديالنا دير like الفيديو ما تخسر والو. ما كانش الفيديو وصلوك اكثر من 500 like اللي مالا تابوناو وفعل ماك جرس، ما نطولش عليكم بزاف، خلينا ندخلوا الفيديو ديالنا نيشان. سد عينيك 70%. ما سديتهاش انا. oui انا ما تكلبنتش ليه. تهدني ماشي تقردك، لا الله يسامح الله يسامح. والله الا بلا عرفتي شكون تكون دار مع شي واحد وتقول دير لي بحال هكا، خصوصا في رمضان هو مقطوع ودير لي بحال هكا غتهربوا. راح اثبت لك انك كبرت في العمر، بس لا تصيح لا تصيح، يعني لا تعيط. اوكي جاهز؟ 1 2 3. شوف رمضان يا شهر الإحسان، شهر الغفران، رمضان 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 رمضان. اش بغيتي عندنا اخويا، اش بغيتي عندنا؟ امضرا شباب المستقبل، الامور مضبوطة عندكم ولا لا؟ انا المهم حنا كنزبطوا في الامور، كنضبطوا فيها فهمتيني. الله يسهل عليكم والله يسهل عليا والله يسهل علينا كاملين الاخوان. دابا مثلا مشيتي لواحد الدار فيها غير البنات وكنت انا معاهم، واش غتعرفني في وسطهم؟ bien sûr نعرفك، هادي حاجة باينة. واش كدير اصلا انت في هاد الدار هادي اللي فيها البنات؟ اش غتكون انت كدير فيها؟ ما كاينش زعما انت تكوني معاهم تمشي. خويا انت ما معكش الهضرة صافي والله ما وانت اصلا بعدا اش داك مع البنات اللي غاده بلا اخبار، هو دبر راسو برشا. وانا ماني، انا ماني. وعاد تخيل راسكم، تخيل راسي انا، تخيلت راسي بهاد اللقطة هادي. طماطم قراها من اللي من اليسر دابا، والله ما طمنت لامك الوجه، قراها من اللي من اليسر قلت لك. خويا كتغوش عليا خويا، اش كتعرفني؟ ها كتعرفني واش تغوش علينا؟ صح طماطم هي طماطم من الجهة اخرى ولا. حلفت اختي الزميلة ديال مراد حتى نعبرها، حتى هي قالت لك بغات تنقص 5 كيلو بحال اللي نقص مراد 5 كيلو في سيمانه. ايوا تبارك الله، شوفوا لي الزميلة شحال فيها. تيقل هذه الزميلة ماشي مراد، رجل في شكال حنا ما كنعيبوش في خليقة الله وصافي. المهم الله يسهلك، الله يسهلك باش تعافي ان شاء الله، الله يسهلك. معليش لخبطت، معليش انا اسف. لا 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 ما بلانش، لا لا ما بلانش، انا التنمر زايد نغزه. هادشي علاش حبي كنقول لك ما تبقايش عصبيين، وعارفاني اعصابي كاينه ولا لا. وماشي راجل Call of Duty اش غادي نديرو؟ انت داير الضحك في راسك وداير الضحك في هذيك اللي داير الضحك في والديها اللي بطبيعة الحال اللي بدون مراقبة زاهي تديوتيت. رمضان جاي انا ماشي الحين قال لكم 45 دقيقة ولا الساعة. اش رمضان باش زوين. انا نقول لكم عرفتوا علاش انا رمضان واعر. رمضان كان نعس بالحوايج ديال غدا وفهمتي ما كنفطرش، donc كنبقى ناعسه مع شحال. انا من مدرسه حدا رجلي، شحال كنت حال المدرسة باش نقراو مثلا. المهم نقولوا 9 غيحلوا الباب، انا مع ديك 8:58 غنوض وغنخرج في حالاشي، ما كاين لا تبدل ما كاين لا ماكله. vraiment اشو رمضان اكبر واحسن bon plan. وزيدوا ال sport في الوطني كمادة حيتاش كنجيب فيه مزيان. علاش التربية البدنية حيدوها من الوطني؟ حنا هكا كيديروها في الوقيته ديالنا حنا. والله يسهل، الله يسهل. هذه النظرية توحتها فهمتيني، نديروا بهذه النظرية اللي قالت نعز بحوايج المدرسة وفيق بهم قلت ليه. ملي انت ولا انت تفهم البيتزا انها راه مدورة على شكل دائرة وكدار في صندوق مربع هي مدورة وكدار في صندوق مربع، ملي كتبي تاكلها مثلثة. على شكل مثلثات. ديك الساعة اللي غتفهم الدنيا مزيان. ملي كتجيب بيتزا كتشوف داك الصندوق المربع كتاكلها مثلثة، ما كديما تجيب. شنو هادي النظرية بيتزاويه يا خالتي؟ اش بغيتي توصليني من هاد النظرية البيتزاويه؟ اش بغيتي؟ وما قلتيش لنا البيتزا بعدا ديالها شنو végétarien thon، خاصك حتى باش توصل للفكرة مزيان. فهمتيني يا خالتي ولا ما فهمتينيش؟ سير الله يسهل عليك. اليوم عيد الهوا، وملي كنقول الهوا كنقول القول على اجي تشوف المفاجاة اللي درت ليها وهي ناعسه. سلام لسه الدنيا بتحب. يا ريتك جيت لي من بدري. الفتيات الله يرضي عليكم، ديك الفتيات اللي كيتيقوا في هادشي ديال ال social media، راه content، راه مجرد البحث عن التفاعل، البحث عن المستشارين، اللعيبات باش تكونوا متفقين. ما وراء هادشي راه هي تمك فين خصك تعرفوا واش انه زواج زواج. الله يرضي عليكم. المهم الله يسهل على اي بنت الناس والله يسهل على اي ولد الناس. غا هو راه هذا ماشي معيار بانه زواج ناجح، حيت الزواج ما كيتصورش وما كيتلاعش وما كيتبارطاجاش للناس. الناس اللي عايشه tranquille كاع ما مزكلتش. ماشي مشكلة، انا الحمد لله راجل قوي غنقاد راسي. هي قوي راجل خطيبه وتتهرب، هي قوي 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 جدا. إذا ضحكت ستخسر، انظر إلى الصورة لمدة 5 ثواني، وإذا ضحكت ستخسر. المستوى السهل. المستوى الصعب. المستوى الأسطوري. حتى واحد فينا ما ضحك. انا بعدا ما ضحكت، انا ابتسامة خفيفة فهمتيني، غير وانا ما ضحكش، هادشي ما كيضحكش. الدراري صباح الخير عليكم من دبي. شوفوا لي لا جو الدراري كيفاش داير. donc الدراري يلاه جينا ريحنا في قهوة باش نفطروا. الدراري اليوم كاين الماتش ديال البار، ماشي باش يفطروا، جا باش يزرفكم ويزرف داك الدراري الصغار اللي متبعين ومتيقين شي بان هذا هو الحياة، وكيحلل لهم بانه هادشي راه حلال. هذاك الحرامي هديك الله العواشر هادي الله يهديك. واش ما عيشيش كتبدا كدير لي فرزقو، واش ما عيشيش يا القمار؟ ومن ملي كيجي يهضر معاك كتبدا تخرج في عينك زعما راه انت اللي فاهم. الا لم تستحي فافعل ما شئت يا القمار. مالك عشير سلكاتك الحياة، دوز مع واحد كاز الماء واحد الشعور يا سلام. كتعرفني واش كتعرفني باش تضحك معايا ولا سير الله يسهلك سير. اجيو معنا نديرو واحد الساندويتش خفيف ظريف. اول حاجة كنديرو هي الكفتة ديال العجل كما كتشوفوا، كنديروها في مقيله وكنحركوها مزيان باش ما تلصقش لينا. من بعد فاش كتطلق كنزيدو عليها الحمص، كنحركو مزيان، كنعاودو نزيدو البيض، كنخلطو داكشي مزيان. فاش كيقرب يطيب كنقلبوه باش ما يلصقش من تحت كما قلت لكم من قبل. شتي داكشي اللي تهيأ لكم في ال départ، الا كليتي هادشي فهمتوني ياك؟ صافي خليني ساكت غنبدا نقول شي حاجة ماشي هي هذيك. نخليكم مع هذا الفيديو عاد غنبدا نهضر. الناس ديال الفيضانات قلبي معاكم، اقسم لكم بالله والله حتى قلبي معاكم. بغيت ندير شي مبادرة ولكن مع غندير غيبداو يصوناو ليا موالي الكريديات. اقسم بالله بغيت ندير شي مبادرة ولكن انا غندير مبادرة من هنا، التليفون غيبدا يعيط من هنا. وشوف لك دابا هذا القمار تا هو هذا اخي لاباي. واش علاش ما عند قمار؟ ما عنديش مع القمار انا كيف ما بغيت، ما عنديش معاهم. واش صح بغيتي يكون عزيز عليا واحد القمار ما كنحملو، ما عزيز عليا غا هو انا اي واحد قمار كنتفاداه، اي قمار ما عندي ما ندير به، حيت القمار كيخرج على بزاف الناس كما كيقول لك اللهم 100 خمار ولا قمار. شوفوا النزار واش غيدير عقلو ولا لا. اولا الناس اللي تضررت بالفيضانات كرامتهم فوق كل اعتبار، وما محتاجينش الواحد كيقلب غير على البوز الرخيص يستهزئ بمعاناتهم. ثانيا جلالة الملك محمد السادس نصره الله قيم نزار انا الاخوة اللي كيهضر حتى شي ديال الاستهزاء ولا يفعل هكاك يا ما الحس الرجلين ولا حنا باش نساو ال passé. الانسان لا تبدل ولا ما احسن نحترموه ونقدروه فهمتي. الناس ديال الطاليان نحترموهم حنا. سير كمل خاي نزار. بالواجب والسلطات واقفة في الميدان. نقدر نكون هبيل في عيني للبعض ولا درت شي غلط، ولكن عمرني ما بعت وجهي على ظهر ازمات خوتي المغاربة. هذه كنتفق عليها. لا هذه كاينه، لا هذه عندك اخي السبيطي، لا هذه عندك. بعدا ما عمرنكش بانك المهم كدير الكوارث كدير المصائب، ولكن ما عمرنا شفنا كتطلع على شي مدينة ولا كتطلع على شي بلاصة طرا فيها بحال شي ديال الكوارث الطبيعية. انا بعدا كنهضر على راسي هنايا ونحترمك على هذا الهضرة، وغنكمل فاش يدير الحنا نازله لطاليان وتكايس على داك باك. طلع شي لي في راسو الله يسهلك. راه دابا المشكل الا جيت سولتك كنقول لك شحال في عمري غتقول لي شي 20، تشوف هذا 10 المليون هذه تقريبا كتبان صغير والله، غتقول لي عندك 18 عام 19 عام. لا حبيبي لا، عندي 18 عام، ما عنديش 20، ما عنديش 19، عندي 18 عام. وكيفاش كندير هادو؟ كنلعب ماتشات انا قبل ما نسمعوا قلنا لك الله يسهلك، اما ملي سمعنا بانك كتلعب ماتشات كتقمر الله يعفو عليك، وهادشي ماشي تباهي باش تتباهى بالحرام، ما عمرك كتكون اخرتها كتكون مزيان، انت باقي صغير عندك 18 عام وعاطيها للقمر، ولكن الله فوت ماشي منك، الله فوت اللي انسبيراك واللي عمر لك دماغك باللي الحياة هو القمر واللي منه لا فوت. الله يهديك والله يهدي الجميع. عبدي اش غنقول لك، الله يسمح لك، حنا نساو الحيتيات وداكشي اللي كتبقى، ولكن اخي راه بسببك انت بليتينا بواحد مستر حزيقه. توحشت هاد الايام. انا عشتها كل ما غمض عين اروح لسنين سابتني وسبتها، كل ما غمض عين اروح لسنين سابتني سبتها اللي بحبها ما هي ماضي عدى وانت وسبتها، تمشي بترجع وحدها وساعتها بشترى فندلة اللي بحن ليها وعيش عليها. عشان نقول لكم الله يخليكم ديما فرحانين وبروفيتيو في حال هاد الايام اللي بروفيتي فيهم، راه منهم انا توحشت بحال هادشي، انا توحشت بحال هادشي، دوزنا حتى حنا هاد اللعيبات هادو بزاف، الناس دابا اللي كيتفرجوا بزاف توحشوا بحال هاد اللقطات هادي الايام الزينة. المهم معايا هاد الايام شو سكن. هليكوبتر هليكوبتر قهواني قهوة قهوة الرائعون، إن لله وإنا إليه راجعون. المهم اخوان نكتفي بهذا القدر، جاي نهاية الفيديو، نتمنى الفيديو كان الاعجاب ديالكم، تخلي معاك like، تابونا مازال ما تابونيتي، ولينا نلتقي في فيديو اخر باذن الله. تحياتي.